محمد، شكرا خويا محمد، الله يكبر بك. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضلي اختي. طلعت معي واحد البنت باش نحل الكاميرا في القلب. اختي لتحت، واش غطلعي وديري كاميرا ولا لا؟ انا صدقي. غادي تبلوكي انت الثانيه السومه. عارفة. واش غديري كاميرا انت ولا لا؟ انا درت الصفقة الكاميرا. ما درتيهاش؟ والله درت، ما عرفتش ما طلعتش انا. يلا سيري جلسي بلاصتك. انا قاعدة في بلاصتي. حط التليفون. انا حاطه التليفون، ها انا. طالعه باغا تزوجي ولا باغا تفلي؟ لا والله تبغى تتزوج الصفقة. دابا قول هذيك اللي حداك تمشي تعطيك الثقه. يا اختي الكبيرة كتخاف عليا. الا كتخاف عليك جلسي حداها وخلينا نطلعوا الناس الاخرين. غادي تبرزطي لنا هنايا، غير تخطيك الثقة تهضري على راحتك ولا طلع هبطي كملي لا انا معاها. صافي صفقي صافي، ها انا. اسمك الله. كريمه. كريمة فايته مزوجه؟ لا. عزبه؟ اه. ما عمرك درتي شي علاقة صاحبتي لا، ولا شي صافي. حاجه؟ لا. من المدرسة للدار، للدار المدرسه. ما بقيتش كنقرا، حبست القراية شحال هادي الصفقي. اش كديري دابا؟ جالسة في الدار، جالسة في الدار. كنت كنقرا infirmière وحبست والله. دابا اش كديري؟ ما كندير والو، جالسة غير في الدار دابا. اصلا حاليا ما كايناش في المغرب، ولكن انا عايشه في المغرب. فين كاينه دابا؟ دابا كاين عند اختي مزوجه في دبي. الله مزيان. والله حتى اختي مزوجه هنايا، اختي مزوجه هنايا. ولاش تقولي عند اختي ومزوجه؟ قولي انا في دبي وصافي. اش بغيتي انا نعرف التفاصيل؟ عمرك تعاودي التفاصيل ديالك. انا في دبي صافي. صافي. انا مع اختي مزوجه، ما عندنا نديرو بها، ما سولتكش صافي عليها. صافي. حياتك خاصة هذيك تبقى خاصه. قولي لي كتكبي، كتشربي، كتشيشي؟ لا لا والله ما كندير حتى حاجة. طالما مهليه فيها شوية ولا والو؟ الله يسمح لي، انا كنصلي وكنقطع باش ما نكذبش. كتصلي وتقاطعي. قولي لي شحال فيك في طونتي؟ مترو وقيلا 73. 73. هذا الراجل اللي باغا تزوجي به يكون فين ما كان انت اللي غتبعيه. ان شاء الله خاصو يكون ولد الناس. احنا قلنا لك ولد الكلاب راه غنجيبوه ولد الناس. دابا حنا فين ما كان غتبعيه، حيت كاين واحد النوع د العيالات كيطلعوا عندي هنا كتقول خصو هو يجي عندي. لا راه ديما المراة هي اللي خاصها تمشي عند الراجل. الله يرضي عليك. واخا شحال خصو يكون في عمره ما بين وبين؟ انا عندي 24، بغيت راجل يكون في الثلاثينات، بغيتو صغير بغيتو كبير. قلت لك شحال يكون في عمره ما بين وبين؟ يعني من 33 حتى 36. ما بين 33 عام حتى 36. هكا. واخا وكيفاش بغيتي هذا الراجل شكلا؟ انا صراحة رفقي ما كيهمنيش الشكل، يكون ولد الناس. يا بغيتيه ملط؟ لا ما بغيتش تكون عنده شوية اللحية خفيفة وصافي، ما عنديش مشكل انا. ما تبغيش ملط بحالك؟ لا. ضروري تكون شوية د اللحية. شوية اللحية ضروري. وشوية د لاقاطات. ضروري. اي تبغيه ابيض سمر كحل؟ ما بيض ما سمر، يكون وسط، ما بيض ما سمر. يكون متوسط. زيدي. صافي يكون ولد الناس ظريف، ويخاف الله فيا صافي، يكون خدام صافي. انت دابا في هادشي كامل خصو يكون عا خدام. واكيد رفقي خاصو يكون خدام. يكون انت بحال السلوقي ما عندك غرض. والراجل ما كيتعبش الرفقي. لا كيتعب، انا ما كيتعبش. كيتعب الا كان ماشي ولد الناس، كان ما نقيش، كان ما خدامش. ايوا بحال هكا. اذا كيتعب، كاينه شي امور كيتعب فيها الراجل. ما عليناش، يعني يكون خدام. انت كيهمك خصو يكون عا خدام. يكون خدام بعدا ولد الناس، اول حاجة ولد الناس وخدام ويكون نقي في حالته وصافي. هادشي. نشوفوا هاد السيد قال لك انا مهتم. طلع اخويا. واخا شكون اللي مهتم بها بهاد السيدة؟ واش عزبه؟ هي عزبه سيدي، عمرها ما تزوجت. هادشي اللي صرحتنا به دابا، هادشي اللي كاين اختي، ياك؟ عمرني ما تزوجت، انا باقا صغيره، يلاه عندي 24 عام. ها المعقول، ها المعقول. انسان، السلام عليكم. سي رقي. دير اخويا الكاميرا ديالك. لا لا، تبقى. مرحبا. في شويه ثبتي وحسني ورزني. على الضوء. سيد راه كيشبه لوناردو دي كابريو. لا، مشى على الضوء الفقيه. واخا، تفضل. السلام عليكم. بارك الله. زين، بخير، الله يحفظك. راه بحال كنت ناعس. نعم، انت بحال الحكم رزيقه. قول لي، اسمك لا اخويا، اسمك. بخير جوير. قول لي انت شحال في عمرك؟ انا عندي 39، 38. بزاف عليا استفقي. 38. اسكتي شويه، حجر العافيه، اسكتي شويه. 38 عام، فايت مزوج؟ واه، فايت مزوج، مطلق. عندك الاولاد؟ اه، عندي. لا لا، استفقي فيه المشاكل هذا بولادو. باطل. طلع بلاتي، شوف هذا السيد هذا. واخا، انت بغيتي عمره ما يكون تزوج؟ عرفت، واخا ماشي مشكل يكون مطلق، ولكن الولاد لا، الولاد نبقى انا وياه في المشاكل. السلام عليكم. دير اخا كاميرا ديال. واخا. انت فايت مزوج؟ لا، عمري تزوجت السي وائل. اسمك الله؟ عصام، عصام. عصام، شحال في عمرك؟ 32. 32 عام. Oui. قول لي، انت عجبك ال fauteuil في هذا ال live ولا؟ لا صاحبي، راه ما صدقش ليا ذاك الزواج اللي درتي. صدقتك. ليا. رايد هبط، الله يغرق لك الشقف، هبط. من نهار شفتك ما شفت الربح، هبط. استفقيه، ما كرهتوش يكون ريفي، يكون من الحسيمه ولا من الناظور. يكون ريفي؟ اه، كيعجبوني ريافه استفقيه. هاكاك مزيان، نشوفوا ريفي. فيهم المعقول، كيعجبني فيهم المعقول استفقيه، عندهم اودي. غير. خويا اودي، الله يكبر بك، تحياتي. يكون ريفي، واخا، نشوفوه ريفي، نشوفوه ريفي. قولي انا استفقيه. اييه، مرحبا، على الراس والعين. شكون اللي ريفي هنا؟ ريفي، شكون اللي هنا ريفي؟ ريفي ابا عن جد، اللي ريفي ومهتم بهاد السيده هذه، باغي يتزوج بها، ريفي، اللي ريفي هنا. كاينين عندنا ريافه هنا، تبارك الله. تبارك الله. ها واحد الريفي هنا، طلع. ها واحد الريفي هنا، معزز مكرم. اياه، اخا تفضل اخويا. اللي ريفي قول لي انا ريفي. اللي ريفي هاو، اخا تفضل. انا ريفي، انا ريفي. اخا تفضل اخا، انا ريفي. اخا السلام عليكم. اللي ريفي هنا وعنده ما بين 30 عام حتى لين قلتي؟ حتى ل 35، 36، ماشي مشكل. انا ريفي، انا ريفي. واخا، طلع اخويا، انا ريفي. السلام عليكم. مطوات الزمر هذا تا راقد، اربق عنا تمايا. السلام عليكم. السلام عليكم. Oui ريفي. اخو انا من وجده. ايوا علاش قلتي ريفي في commentaire؟ كذبتي. وانا دورة وجده. انت كذاب. مرحبا، نهار تكون صادق اجي مرحبا. طلع اخويا. طبعا. السلام عليكم. انت ريفي؟ ريفي خويا، السلام منين؟ عليكم. مساكا خويا. ساكا. مساكا نوحي الناظور. واخا دير الكاميرا خويا، دير الكاميرا دير. انا بركت عليها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مسح لي الكاميرا ديالك. السلام عليكم. مسح لي ديك الكاميرا. كي دايرة اموركم؟ لا، مزيانه؟ مسحها مسحها، راك علقتيها، مسحها. دابا مزيان؟ دابا مزيان. اسمك لا سيدي؟ مهدي. سي مهدي مرحبا. شحال في عمرك؟ في عمري 32 سنه. 32 سنه. فين ساكن قلتي بالضبط؟ دابا ساكن في فاس حاليا. فاس، مزيان. عندك السكن تم؟ عندي سكن ما بين فاس وعندي ما بين باري. خدام شويه؟ خدام انا ingénieur d'informatique. تبارك الله تبارك الله، خير مولانا هذا. ايوا البركة سيدي ربي يسير فقيه. الله يبارك. السكن بوحدك؟ سكن بوحدي. قول لي فايت درتيها؟ شنو هي؟ الزواج، فايت مزوج؟ لا ما عمري تزوجت، عاد هو ان شاء الله. يعني عازب؟ عازب. اه المعقول. وهاد السيدة ناوي مع الحلال ان شاء الله. آه عجباتني وشفتها من قبيلة. انا قريت في الملامح ديال وجهك، بنتي لي راجل مزيان. لا حاشم، الا كان شي حاجة د المعقول لا حاشم. الله يوفقك اخويا، الله يوفقك. امين. لا يخطيك. الوالدين في الحياه؟ الحياة الوالدين. الله يخليهم لك ويمتعك آمين. اللهم. امين. واخا تفضل هضر معاهم. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. لاباس؟ كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. انا سمعتك كتقلب على المعقول، وتا انا كان مازال راني دابا كنقلب على المعقول، كنشوف شي بنت الناس. مرحبا خويا. غير واش قابله على شي مسائل، حيت انا عندي الحياة شوية ما بين باري وفاس. شنو هما هاد مرة هنا المسائل؟ مرة هنا على حساب الخدمه. يعني شنو هما هاد المسائل بالضبط؟ نقدر نعرف؟ بالنسبة les déplacements كنكون مرة مثلا كتجي شي اوقات كنكون عندي des missions 3 شهور 4 شهور في فرنسا، ونعاود نهبط عاوتاني لهنا لفاس، عاود كنجيري هنا واحد الحاجة هنا في فاس. Normalement انت فما خاصك مشيتي خاص تكون مرتك معاك، ياك السي؟ ضروري ضروري، هادشي ما فيهش النقاش، هادشي انا كنشوف واش. اجي نقول لك اخويا، وركتي عليها وركتي عليها هذيك الزائد اللي الفوق. ها هي. وركتي عليها انتيا؟ اه. هذيك الزائد اللي حدا السمية الفقيه. اه. واحد انتم وركتوا عليها ياك؟ اه وركنا عليها. هذيك الزائد اللي بالاحمر الفوق اللي حدا السمية الفقيه، اللي ما موركش عليه ورك عليها، راه هي الزائد الفوق. نعم وركنا عليها. كاين واحد الزائد بالاحمر وركوا عليها، غيطلع لكم واحد القلب ليموني، قلب الشراك. تفضل تفضل اخويا تفضل. Donc اللي كنقلبوا عليه كما كي هذا، كنقلبوا على بنت الناس اللي باغا تعيش معنا فيما يرضي الله وتربي وليداتها، كونوا عائلة اسره. اش بان لك لاله؟ ايوا انا قلت لك انا ما عنديش مشكل، غير هي زعما واش ما عندكش مشكل فيما نمشي معاك؟ خاصني نمشي معاك، ما كيعجبنيش انا نبقى بوحدي كنخاف. لا شوف، ماشي question ديال الخوف، مناش كتخاف؟ ما نقدرش نبقى بوحدي. حنا شوف، الورقات المسائل داكشي كيتصوب، وكتولي فين ما كان déplacement كتمشي مع راجلك. نهار كيكونوا الوليدات مستقرين مثلا هنا في المغرب، حيت انا ما نكذبش عليك عشنا شوية بزاف على تما في فرنسا، وداكشي باش بديت كان يعني في فرنسا، في ingénieur فرنسا. انا بديت كان انا 14 عام، وبديت شوية بشوية كنفكر انني نستقر هنا في المغرب، داكشي باش مازال عندي les liens كنمشي نخدم ونعاود نجي، ولكن الخدمة la base كاينه هنا في فاس، كنطلع كنهبط كل 3 شهور كل 4 شهور. الله يوفقك. امين. Donc الا كان زعما ما كاين لا ازعاج لا حتى شي حاجة، و bien sûr نزيدو نتعارفوا، هذا ما كاين حتى شي مشكل. اولا سي فقيه. اييه اييه اييه. وشنو كان شنو العمل ديالك؟ انا صراحة ما خداماش، كنت كنقرا privé ومن بعد عاود حبست القرايه. موراها درت école privée عاوتاني، درت l'infirmière aide-soignante وما كملتش. الله يسخر. donc المهم حنا شوف en gros. كنخدم modéliste في داكشي التقليدي ومع les make-up artistes، ولكن حتى هو حبست، ما كملتش. هاد modéliste. اللي كيلبسوا الفقيه التكاشط والقفاط، انا داكشي. هذوك اللي كيمشيو ويجيو؟ لا، ماشي هذوك، بحال كيما غير مثلا شي وحده عندها محلات تكاشط ولا قفاطن كنصور لها بهم، ولا اللي كيديروا الماكياج وداك الشيء، فهمتي؟ ولكن حبست، ما بقيت كندير. ولكن كاين واحد الحاجة سي الفقيه. شنو هي؟ بحال دابا ان شاء الله. فاطن وكيمشيو وكيجيو. اه. كديريها؟ ما بقيتش، حبست الفقيه، ما بقيتش كندير داك الخدمه، صافي. هاكا. سي الفقيه. زكا زكا زكا، صبروا واحد القضيه، الله يرحم لكم الوالدين. ماشي، صافي صافي، تفضل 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 تفضل. قلت لك سي فقيه، زعما الا كان زعما كريمه، الا مثلا زعما ان شاء الله وسهل ربي وكان المكتاب وداك الشيء، واش كتفكري في الحجاب؟ كتفكري في باش الانسان يربي وليداتو، المسائل ديالو يكون اكيد، عادي، الحجاب بالعكس شي حاجة زوينه. والله يسخر، الله يسخر. واش عندها شي شروط السي فقيه؟ انا مرحبا، انا عجبتني السيده. اشنو هما الشروط ديالك انت؟ الشروط ديال الفقيه قلت لك، قلتهم لك قبل، يكون ولد الناس وداك الشيء، ويكون زعما يحترم دارنا ويخاف الله فيا ويخليني نبقى نمشي نشوف دارنا ويتهلا فيا الفقيه. كيفاش يتهلا فيك؟ شرح لي يتهلا فيا، معناها يتهلا فيك معناها؟ زعما مشي نهار يضربني الفقيه ولا شي حاجه، انا ما عنديش داكشي، ما كبرش بداكشي. والسي الفقيه يبقى مرة مرة يخرجني ويديني يشري ليا، فهمتي؟ السي الفقيه يعطيني مرة مرة يدور معايا. انت مزوجه به غير باش يشري لك، هذا هو التهلو. والسي الفقيه لا، ما قلتش لك انا باش يشري ليا، راه اي راجل كيشري لمرته في الدنيا، ولا لا؟ كاينه كاينه. علاه؟ كاينه. انا ما نشري ليا والسي الفقيه، شكون غيشري ليا؟ انت بان لي في ال profil عندك شي وليدك، ما ولدك هذاك؟ لا لا لا، هذوك ولاد الاخت ديالي، منين كنهبط هذوك ولاد الاخت ديالي هذوك. هاكاك، الله يصلحهم. امين امين امين. لا شوف، هادشي دابا اللي كتهضري فيها كريمه، هادشي تيكون مع لا شوف، راك كل حاجة عندها المسائل ديالها وعندها الشراء وداك الشيء تيبقى secondaire. دابا حنا كنهضروا في واحد الجوهر في المعقول اللي هو كبير على هاد الشراء وعلى داك الشيء، وهذا خص يكون شوية ما يكون ال profil compatible، داك الشيء اللي باغي هو اللي باغي. انا عجبني الطريقة ديال التفكير، وتا انا باغي نسبب. قول لي اشنو بالنسبة لك السي زدي مهدي، بالنسبة لك المراة بالنسبة لك شنو هي المراة بالنسبة لك، باش نفهم شنو هو التصور ديالك شويه. انا بالنسبة لي المراة كما المراة هي واحد السيدة اللي كتكون محترمه وكتحترم وكتقدر وكتعرف بينها وبين الله، كتقدر العائلة ديالي اللي هما تتكمل في الوالدة والوالد، الله يخليهم لنا، طولنا عمرهم ويطول الام سيدنا محمد عمرهم في والديهم، واللي تربي وليداتها بما يرضي الله. صافي، دير تكون عندها واحد le minimum د القراية د الوعي اللي يمكن لها تربي واحد الجيل طالع مزيان بما يرضي الله. زعما ما عنديش grand chose، حيت الحمد لله داكشي ديال الماديات ولا داكشي هذا بوحدو داكشي ديال سيدي ربي، ولكن الجوهر الا كان هادشي راه كاينين بزاف د الحوايج. هاكاك، ايوا اش بان لك بنتي؟ ما قلت لك مثل العيب السي الفقيه. سيد انا بان لي راه ولد الناس، حتى هي كتباني بنت الناس، الا بغيتي توكلي على الله. صافي السي الفقيه، اللي قلتها هي اللي كاينه. اين مدينه؟ ما نقول لك مالي انا هو اللي غادي نروح به. اين مدينة كريمه؟ بينك وبينه. انا بينك وبينه. انا سميتو نص دكالي نص دابا الاصل الوالد ديالي دكالي، ولكن انا تولدت في كازا وكبرت في كازا. الله يسخر، الله يسخر. وصافي وصلتي لواحد l'âge انك باغا تتزوج بمعقول بما يرضي الله. اكيد. شوف، ما كاينش شي وحده كتهرب من الزواج. الا كان شي ولد الناس كامل متكامل الكمال لله سبحانه وتعالى، اكيد ما غتهربش من الزواج. حيت كان زعما إيه باش كنخاف لا تكون انسان كيطيح له ديك الفكرة ولكن ما كيكونش مقتنع، حيت الزواج راه اقتناع. الا كان انسان متفهم وولد الناس وما فيه حتى حاجة خايبه، ما بلي ما والو، كيخاف الله فيك، علاش؟ والانسان الشخص اللي كتلقاه كيخاف الله في خواتاتو، كتقولي غيخاف الله حتى في انا، حيت عنده واحد الخواتات وكيخاف عليهم. ضروري ضروري. شوف هادشي دابا، حيت دابا اغلبية الناس اسي فقيه كياخذوا الفكرة ديال الزواج بواحد المنطلق، هو راه واحد ال partage، واحد l'engagement، كيكون واحد l'engagement اللي خص الانسان يكون مآمن اقتناع انه صافي الحياة ديالو كتقسم، كتبقاش الحياة ديالو بوحدو كيفكر في الحاجة اللي بغا هو يديرها، اللي كتبان له logique. كيولي التفكير على جوج، كيولي le partage على جوج، تيولي شي حاجة en commun مشاركه. انا فهمت قصدك، زعما واش بغيتي توصل لي واش انت مقتنعه، واش هذا هو العمر كتحسي بهذا هو العمر ديال الزواج، ياك؟ بالضبط، باش من بعد ما كيكونش مخلفات خايبة مور هادشي، حيت انسان زعما ما انا كنهضر صريح اللي كاين كنقولوا، حيت كنهضر من القلب، ما كنكذب ما كنتفلى ما والو. انا كنشوف هذا هو العمر المناسب ديال الزواج صراحه. واش فكرتي مزيان بانه وصلتي l'âge ديال الزواج وديال انك توكلي على الله؟ آه. الله يسخر. اش كتقول السي فقيه في هادشي؟ انا بنتو ليا بجوجكم الله يعمر ليها سلعه. انت تتبان ولد الناس، هي تتبان بنت الناس، ما عليكم الا تيسر الامور، تشوف الوالدين ديالها، هذا هو اللي كيهمني انا. الله يسخر. انت الا كان في الخير غتقصد باب دارهم. انا دابا راني دابا السي الفقيه خصني نعرف واحد الحاجة دابا، d'après يمكن داكشي اللي سمعت قبيلة انها ما كايناش في المغرب actuellement. شي سيمانه وغنكون في المغرب. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله، باش الا كانت شي حاجة نرصيو ان شاء الله باذن الله، نجيبوا والدينا. والمهم اخويا دير لها abonner في ال compte ديالها، ديري لي انت abonner، ديري لي abonner. انا غندير لك بلاش ما عرفتش هذا تحكس لي درتها سي الفقيه. وبغيت نسولها سي فقيه. سير لهي وسولها، اش غتجلسوا لي هنا؟ انا راه طلعتوا لي في راسي بجوجكم. سير لهيه وسولها، تتمشي لهيه وسولها لهيه.